السلام عليكم. مرحبا بتلاميذ ترون كومان. معكم الاستاذ نبيل مرزوقي استاذ رياضيات. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نحددوا مجال التعريف ديال الداله العدديه. دونك ديتيرميناسيون دو لونسومبل ديفينيسيون دي فونكسيون نيميريك. كتكون عندنا واحد لا فونكسيون نيميريك بغينا نحددوا ليها مجال التعريف ديالها. مجال التعريف مهم جدا لحقاش هو السؤال الاول اللي كتبدا به وهو اللي كيحدد لينا لا فونكسيون فين ديتيرمينيا ولا لا فونكسيون فين معرفه. دونك القواعد ديالها ساهلين، ما صعابش بزاف، خاصك غير تركز الله يرضي عليك. دونك شوف، عندنا ثلاثه الاشكال ديال لي فونكسيون. مثلا كتكون عندنا اف دو اكس. مثلا اف دو اكس مكتوبه كتساوي لينا مثلا لا راسين ديال اكس بلس 2. مثلا قلت لك هذه حدد ليا لونسومبل ديفينيسيون ديالها. ولا مثلا كتكون عندنا اف دو اكس ايكال 2 بلس 5 سور اكس موان 3. هذه بغينا نحددوا لونسومبل ديفينيسيون ديالها. دونك كيفاش غادي نحدد لونسومبل ديفينيسيون ديال كل حاجه؟ عندنا قواعد. القواعد هما هادو، غادي نكتبهم هنا. دونك الا كانت عندك اف مكتوبه على هذا الشكل اللي هو الغاسين ديال فونكسيون، هنا كنقول مجال التعريف ديالها، كنقول بلي دي دو اف. دونك هنا كنقول بلي دي دو اف كتساوي، كتكتب اكس ابارتيان ا ار تيل كو هذيك لا فونكسيون خاصها تكون سوبيريور او ايغال ا زيرو. دونك الفونكسيون خاصها تكون سوبيريور او ايغال ا زيرو. وغادي نشوفوا هذا المثال هذا. دونك هذه قاعده غادي نطبقوا هذا المثال اللي كتبت هنايا في الاول. دونك عندنا اف دو اكس ايغال لا راسين ديال اكس بلس 2. غادي نقول دي دو اف ايغال اكس ابارتيان ا ار تيل كو اكس بلس 2. دونك داكشي اللي لوست، الا لاحظتي كناخذ داكشي اللي لوست سون لو راسين. دونك اكس بلس 2 سوبيريور ا 0. وهذه نورمالمون راه كاع التلاميذ كيعرفوا يخرجوها، راها اون ايكواسيون ديال بروميي دوغري. كيفاش كنحل اون ايكواسيون ديال بروميي دوغري؟ كندوز هاد الجوج كنديبلاسي على الطرف الاخر. دونك غتعطيني اكس سوبيريور او ايغال بلس 2 غادي نديبلاسيوها هي موان 2. كيفاش نكتب هادي على شكل انترفال؟ ثاني عندنا قاعده كيفاش كنكتب هادشي على شكل انترفال. ملي كتكون عندك اكس كبر او تساوي ا، كيفاش كتكتبها على شكل انترفال؟ هذه هي ا بلس لانفيني. هادشي راه قريتوه في البدايه ديال المقرر. دونك تقرا في الدوره الاولى. هاد الأ كتكون مسدودة لحقاش عندي سوبيريور أو إيغال. إلا كانت عندك إكس سوبيريور ستريكتومون أ كنكتبها هي أ بلس لانفيني، و الأ كتكون خارجة من الانترفال. دونك هادي حتى هي قاعدة. كيفاش غادي نكتب هنا؟ غادي نكتب دي دو اف إيغال، شوف شنو عندي، إكس سوبيريور أ هي أ بلس لانفيني. دونك إكس سوبيريور أو إيغال موان 2 هي موان 2. فوالا موان 2 بلس لانفيني. بلس لانفيني توجور اوفير، موان 2 غادي تكون فيرمي لحقاش او ايغال. نعطي مثال اخر. الى عندي اف دو اكس ايغال 2 اكس بلس 1 بلس لا راسين دو اكس موان 5 باغ اكزومبل. هنا شكون الحاجه اللي كنركز عليها؟ انا كيهمني غير لا راسين. هادي سي ان بولينوم. دونك بولينوم مجال التعريف ديالو هو ار. بولينوم ما غاديش تدوي عليه، ما سوقكش فيه. بولينوم كتخليه، ما كتسوقش ليه. فين كنشوف غير لا غاسين، الحاجه اللي فيها لا غاسين. والحاجه اللي فيها لا غاسين انا كتبت لكم القاعده هنا. دونك غادي نكتب دي دو اف ايغال اكس ابارتيان ار تيل كو اكس موان 5 سوبيريور او ايغال ا 0. دونك اكس سوبيريور او ايغال ا 5. كيفاش نكتبها على شكل انترفال؟ القاعده. دونك دي دو اف ايغال 5 plus l'infini ouvert, 5 fermé. دونك هذه القاعده ديال لاغاسين. غادي نشوف القاعده ملي كيكون عندي البسط والمقام. دونك هنا القاعده، شفنا القاعده ديال الفونكسيون ملي كتكون فيها لاغاسين، وغادي نشوف القاعده ديال لا فونكسيون ملي كيكون فيها البسط والمقام. دونك هذه
fonction rationnelle et des fonctions irrationnelles. Donc rationnelle, irrationnelle. غادي نشوفوا هذا المثال هذا نكتب القاعده هنا. دونك ملي كتكون عندك f de x égale ولا نكتبوا juste f. دونك نكتب غير f. دونك نحيد هذه نكتب غير f هي p de x مثلا على q de x. هذه هي الدالة p de x على q de x. كيفاش كنكتب d de f تساوي x appartient à r tel que الفوقاني إلا كان بولينوم خليه كنشوف غير اللي تحت في المقام. دونك اللي تحت اللي في المقام q de x خاصها تكون ديفيرون دو زيرو تكون تخالف صفر. هذه قاعدة. نشوف كيفاش غنطبقوا هادشي غنطبقوه هنا. دونك عندنا f de x égale 2 donc هنا 5x 2 plus 5x sur x moins 3. غادي نحدد مجال التعريف ديالها. دونك d de f égale x appartient à r tel que قلنا البسط ما عندناش فيه مشكل ما فيه لا غاسين لا حتى شي حاجه. غنشوف غير المقام. دونك x moins 3 كيفاش خصها تكون ديفيرون دو 0. دونك x ديفيرون دو moins 3 غنديبلاسيها هي 3. وكيفاش كنكتب هادشي على شكل انترفال؟ عندنا قاعده ثاني. ملي كتكون عندك x ديفيرون دو a كنكتبها على شكل انترفال هي موان لانفيني a union a plus l'infini. موان لانفيني بحال هكا بلس لانفيني اوفر ال a حتى هو اوفر بحال هكا. دونك هادي قاعده. دونك هادشي اللي كتبت بالزرق هنا قواعد وهادشي اللي كتبت بالاحمر حتى هنا قواعد. في بلاصه ال a هنا شنو عندي 3. دونك غندير موان لانفيني 3 يونيون. دونك موان لانفيني 3 يونيون 3 بلس لانفيني. هادشي غادي نكتب هنا ايغال موان لانفيني 3 يونيون 3 بلس لانفيني. نشوفوا امثله اخرين. دونك الا عطيتك باغ اكزومبل f de x égale 3 sur 2x plus 4. هذيك قلت لك عطيني لونسومبل ديفينيسيون ديالها دوني لونسومبل ديفينيسيون ولا حدد مجال التعريف بالنسبه للتلامذ العربيه. دونك غتكتب لي d de f égale x appartient à r tel que 2x plus 4 différente de 0. Donc 2x différente plus 4 en déplacé à et à moins 4. Donc x différente de moins 4 sur 2 إلا كانت ضرب هنا برودوي من غنديبلاسي على الطرف الآخر غتولي قسمة. Donc x différente de moins 4 sur 2 هي moins 2. وكيفاش نكتبها على شكل مجال؟ ها القاعدة كتبناها هنا. x différente de a moins l'infini a union a plus l'infini. Donc هنا عندي x différente de moins 2. Donc نكتب d de f égale moins l'infini moins 2 union moins 2 plus l'infini. ناخدو مثال آخر. Donc f de x égale الغاسين ديال 4x plus la 4x plus 2 x plus 2 est là sur 5 مثلا. هاد 5 راه ماشي فونكسيون 5 زعما ماشي مجهول. دونك ماشي x. عندنا 5 عدد كنعرفوه. دونك ميم سي يكون في المقام ما كاينش عندنا مشكل. شكون اللي عندنا معاه المشكل هو لا غاسين. دونك غادي نقول d de f égale x appartient à r tel que 4x plus 2. هاد المره مني عندي الغاسين شنو غندير supérieur ou égal à 0. Donc 4x plus supérieur ou égal 2 مني غنديبلاسي هي moins 2. Donc x supérieur ou égal moins 2 sur 4. Donc x supérieur ou égal moins 1 2. كيفاش نكتبها؟ دونك هنا moins 1 2.
كيفاش نكتبها على شكل مجال؟ كتبنا قاعده قبل، ها هي x اكبر او تساوي a هي a بلس لانفيني. دونك x اكبر او تساوي موان ان دومي. كيفاش غنكتبوها على شكل مجال؟ نكتب دي دو اف هنا، دي دو اف ايكال موان ان دومي بلس لانفيني، و موان ان دومي غادي تكون داخله الانترفال. دونك في هذا الفيديو شفنا جوج ديال القواعد ديال تحديد مجال التعريف، الطريقه ملي كيكون عندي لاغاسين والطريقه ملي كتكون عندي البسط والمقام. مازال كاين بزاف د الحوايج اخرين ما يتشافوا في هذا الدرس ديال مجال التعريف، ولا في هذه الفقره من الدرس ديال مجال التعريف. غادي تكون في دوطخ فيديو اللي جايين ان شاء الله. دونك تابونا ولا رضي عليكم اللي مازال ما تابوناش، تابونا في لاشين باش لي فيديو كاملين اللي غيكونوا فيهم الدروس واللي غادي يكونوا فيهم حتى لي زيكزارسيس يوصلوكم. عاود الفيديو جوج مرات ولا ثلاثه حتى تفهم البرانسيب، وخرج لي زيكزارسيس ان شاء الله. على امل لقائكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. كنتمنى لكم بون جورني.